سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد كما العاده. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واللي اول مره كيشوف القناه ديالي كنقول لهم مرحبا بك، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد، وما تنسوش ديروا لي لايك الى عجبكم المحتوى ديال القناه من طبيعه الحال. المهم البنات، نبدا معكم الفيديو ديال اليوم، وبغيت نشارك معكم المكنسه الكهربائيه اللي كنت قلت لكم من قبل واللي هي ايدسون. المهم البنات، انا ما كنديرش اشهار لهاد الماركه ولا شي حاجه، ولكن انا غنقول لكم المعلومات على حسب انا خديتها، والطريقه باش خدمت، زعما الطريقه باش خدمت بها وعجبتني. داكشي علاش قلت ندير معكم هاد الفيديو نشاركها معكم، حيت بزاف ديال الناس كيشريو كيبغيو يشريو الحوايج وكيبغيو يعرفوا عليهم قبل، وانا وحده من هاد الناس. انا فين ما كنبغي ناخذ شي حاجه فكندخل اليوتيوب وكنقلب عليها في بزاف ديال الفيديوهات وكنعرف عليها معلومات عاد كناخذها. خصوصا دابا في هذا الوقت الانترنت موجود وكل شيء، فالانسان كيبحث على اي حاجه بغى ياخذها، على الماركه، على كيفاش كتخدم، على شنو اللي زوين شنو اللي زوين، السلبيات الايجابيات. المهم كل شيء موجود الحمد لله. دابا الانسان كيقلب وكيبحث باش يوصل للمعلومه. المهم البنات، كما كتشوفوا هاد المكنسه، شوفوا البنات، بعدا نوريكم هاد اللقطه هادي. راه الزربيه عندي نقيه، انا اصلا كنغطيها على وديت الغبره وداكشي. وشوفوا شنو جبت منها. ها نتوما المكنسه الزربيه نقيه، وشوفوا شنو جبت منها. هذه غير نقيه، اما كون كانت موسخه فما عرفتش شنو كنت غنجبد منها بصراحه. المهم البنات، كما كتشوفوا انا نخدم بها الصاله كامله، وها نتوما كتشوفوا، وغنشاركها معكم ونقول لكم المعلومات ديالها. خليكم مع الفيديو وما تمشيو بعيد. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير. ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله وهنا البنات نبدا معكم باش نشرح لكم شويه على هاد المكنسه. كما قلت لكم البنات، انا خديتها عجبتني، وبصراحه ما ندمتش عليها. راه شفتوا الغبره اللي كتجبد، راه زعما انا كنتصدم فاش كنشوف ديك الغبره، وراه الصاله مجموعه، المراح مجموع، وانا كنشطبهم كل نهار وكل شيء. ونهار اللي كندير المكنسه راه كنلقى واحد الغبره اللي ما يمكنش تجبديها اصلا، لا بشطابه لا بكركاره لا حتى بشي حاجه، الا ما جبدتهاش لك المكنسه. المهم البنات، كما كتشوفوا هنا المكنسه راه خديتها ايدسون، وفيها 200 واط، يعني ما كتستهلكش الضوء بزاف البنات.
وفيها كما كتشوفوا فيها هذاك الجعبه الطويله ديالها اللي كتزاد وكتنقص، وفيها هذيك الرويس الرقيق هذاك ديال القنيتات هكا واللي ما كنوصلوش ليهم، وفيها ديك الشطيطيبه اللي كنت كنشطب بها صغيره المخيدات واللحوفه هذيك الزوينه البنات غزاله ديك الشطيطيبه بالنسبه بحال هكا الطليمطات والمخيدات وداك الشيء كتجبد منهم الغبره. وبالنسبه لهذيك الكبيره راه هي شطابه ديال الزربيه وديال الارض وديال المهم. وهذه هي المكنسه، هذا هو الموتور، وهنا فين كاين الموتور وهنا فين كيلصقوا دوك الريوسه كاملين. المهم البنات كتشطب زوين. وهذه راه كيعطيوها لكم العلاقه هذه كتفيكسيها في شي بلايصه مور شي باب ولا في شي بلايصه اللي حاطه فيها الادوات التنظيف وكتركبي فيها المكنسه. انا مازال ما ركبتهاش اصلا، قلت غنخليها في الكرتونته ونديرها في شي بلاصه اللي نحتفظ بها بالكرتونه ديالها وداكشي. كما كتشوفوا البنات هنا منين كتحل كتبركي لها على هذيك البوطونه كيتحل وكتخويها. وبالنسبه داكشي اللي فيها لداخل راه كيتحل، هذه كتجبديها كتنفضيها وكتمسحيها، الاخرى حتى هي كتجبد وكل شيء ممكن انك تنفضيه وتغسليه تنظفيهم مزيان. وبالنسبه للتنظيف ديالها البنات شوفوا راه كتبقى شاده الغبره والوسخ. انا غير شاركتها معكم هنا شي شويته صغيره ديال السنان وهكا ومسحوها مزيان، حيت هذيك الغبره الصغيره الرقيقه كتبقى شاده كتبقى لاصقه، واخا تبغي تنشفيها بشي شوفونه زعما وهكا كتبقى ديك الغبره شاده. فمن الاحسن ديري واحد شويته ديال السنينات ولا شويته صغيره تكون عندها اليد وتنظفيها مزيان كما قلت لكم. وبالنسبه انا خديتها بالضو بالبريز، وهذا البريز ديالها راه فيه 6 متر، يعني تقدري تدوري به من الصاله للمراح للبيت النعاس. المهم يعني الكابل ديالها راه طويل بزاف فيه 6 متر كما قلت لكم. وغتقولوا لي علاش ما خديتيش ديال الضو اللي كتسارجه بحال كتسارجه وكتخدمي بها بلا بريز. مشيت البنات باش ناخذها فعلا، شفت وحده عجباتني ولكن تقريبا نفس الشكل نفس الديكور ماشي نفس الماركه، وكنت غناخذها ولكن البنات من جربتها ما كتجرش، ما عندهاش الجهد باش تجر هذيك الغبره. يعني انا غير خدمتها شفت الجهد ديالها ما غيجرش ليا الغبره هذيك. لا بغيتي زعما راه كاينين شي حاجه اللي زايده في الثمن كاينه، ولكن كل واحد كيمشي على قدو. باش انا ناخذ شي حاجه غاليه ديال الضوء ما يمكنش، انا بغيت ناخذ شي حاجه اللي على قدر المستطاع ديالي. هذيك ديال الضوء ثمنها دايره 700 درهم باش لقيتها، ولكن البنات ما غاديش تخدم ليا هذيك. بالنسبه لعندك شي حاجه خفيفه شي كوسانات شي، يعني حتى السيد قال لي اللي كيبيعهم هذيك قال لي الا كان عندك شي كوسانات شي حاجه خفيفه، اما باش تستعمليها يومي زعما استعمال الدار منهم زرابي منهم طلامط منهم موكيطات وداكشي قال لي راه ما خداماش لك. وفعلا انا غير جربتها عرفتها ما غاديش تخدم ليا تصلح ليا. وصافي البنات مشيت كنقلب هاد الماركه كما قلت لكم عجباتني ومشيت كنقلب فين غنلقاها. تفرجت انا في واحد الفيديو في اليوتيوب وواحد السيده خداتها وقالت بلي خداتها من جوميا وباللي راها زوينه وهذا. مشيت انا كنقلب دخلت للجوميا لقيت فيها العروض. السيده قالت بلي خداتها ب 700 درهم، كان فيها واحد العرض خداتها ب 700 درهم وعجباتها. مشيت انا كنقلب البنات كنقلب في جوميا في التليفون بطبيعه الحال لقيتها كاينه في الزرق وكاينه في الاحمر. المهم البنات انا ما كيعجبنيش اللون الزرق، خديت هذه اللي في الاحمر والكحل. وملي جيت نشوف الثمن لقيتهم دايرينها سولد 500 درهم. وصافي البنات توكلت على الله ومشيت خديتها من جوميا، عيطت ليهم جابوها لي حتى للدار. المهم البنات صافي هادشي اللي كاين. وبالنسبه زعما هادشي غير لا بغات شي وحده تاخذها وما لقاتهاش في السوق او ما لقاتهاش في مرجان وما لقاتهاش في بزاف ديال الاسواق، فراه تعيط غير الجوميه، غتمشي تدخل الجوميه وتقلب عليها وغتلقاها من طبيعه الحال. وكاينه في شي المحلات الكبار راه كتكون فيهم، غير بالنسبه للانسان اللي كيكونوا محلات بعاد عليه وداكشي راه الجوميه غتجيبها لك حتى للدار. وصلنا لهنا البنات، نتمنى نكون عطيتكم كاع المعلومات اللي تقدر تفيدكم على هذه المكنسه هذه، حيت بزاف الناس سولوني عليها. ونتمنى يكون هذا الفيديو فادكم ولو غير شويه، واللي وصلت لهنا ما ينساش يدير لايك واشتراك، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. والناس الجداد كنقول لكم مره واحده اخرى مرحبا بكم ونورتوني كاملين، كاع البنات اللي دخلوا جداد كاع الناس اللي دخلوا جداد كنقول لهم مرحبا بكم وشكرا حيت جيتوا عندي القناه.
للأرواح نور تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور. فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير. ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور. وأقبلت العطايا